السلام عليكم متتبعينا الكرام. اليوم راح ندير لكم الجواز تاع اللوبيا ماشطو. اللوبيا ماشطو تجيب الدجاج، راح ندير لكم الدجاج وتجيب الطوماطيش المصبره والطوماطيش تاع الحب وتجي بالبصل ثانيتيك. دوكا باش راح نديرو نوريكم الدجاج كيفاش نديروه. راح نديرو له الطوماطيش، نقطعوا له الطوماطيش تاع الحب هكذايا. هذه الطوماطيش راني نقيتها منقيه هكذايا بنياتي، هكذا ديروها مع اللوبيا هذه مع الجواز هكذايا، قطعوها هاكو تعرفوا كاع كيفاش تقطعوا. يديروا لها الطوماطيش ويديروا لها البصل. هذه واسمها ال filet، اللوبيا ماشطو واسمها ال filet ثاني تيك. هكذايا بنياتي، هكذا قطعوا الطوماطيش هكذايا، راني نقيتها وكلش هكذايا. وقطعوا ثاني البصل، البصل ثاني كنوريكم كيفاش يقطعوه ثاني. ديروا بصل وطوماطيش، ديروا بزيادة، تحب الطوماطيش والبصل بزيادة. هذه ماكله تندير غير باللوبيا ماشطو هكذا، ما نديروش معاها بطاطا ولا واللي يحب يدير بطاطا يديرها. وكاين اللي يدير الدجاج وكاين اللي يدير اللحم ثاني ديك، تجيب اللحم وتجيب الدجاج. كيما اليوم انا راح ندير لكم غير باللوبيا ماشطو، ما نديرلكمش البطاطا فيها. اللي يحب يدير بطاطا يدير. هكذا تتقطع وليداتي، هكذا ديروا البصل، كثروا البصل والطوماطيش كثروهم هكذايا. ديروا معاها طوماطيش المصبره ثانيك هكذايا، وديروا الملح وفلفل الكحل. ها هو الفلفل الكحل وها هو الملح، ديروا شوية على حساب عينيكم. ديروا الزيت ثاني تيك هكذا، وخلوها تتقلى غير شوية زيت، خاطر الدجاجة في ليدام هكذايا، وخلوها تتقلى هكذايا. ديروها وخلوها تتقلى، ديروا لها شوية ما ثاني تيك، ديروا لها الماء وخلوها تتقلى. اللوبيا ماشطو اللي قلت لكم عليها، هذه هي اللوبيا ماشطو. كاين اللي يعرف لها كاين اللي ما يعرفلهاش، كل واحد واش يعيط لها، كل ولايات واش يعيطوا لها. حنا راهي الجزائر راهي كبيرة والولايات الله يبارك، كل واحد واش يعيط لها. حنا نحولها غير هكذا، خلوها هكذايا. كاين اللي يقسمها هكذا، نتوما خلوها هكذا، خاطر هذه تجي وحدها. هذه يقولوا لها filet، جواز تاع filet تاع الدجاج ولا تاع اللحم كيما تحبوا ديروه هكذايا بنياتي. هذا هو. راني نقيت اللوبيا، شوفوها كيفاش نقيتها. دوك نديروها تغلي في الماء، نديرولها شوية ماء وشوية ملح ونخلوها تغلي حتى طيب، حتى كي طيب باش نحوها نصفوها ونديروها فوق الدجاج هذاك اللي درناه. تابعوني حتى للنهاية ونقول لكم باللي هذه اللوبيا كل واحد كيفاش الولاية تعيطوا لها كيما هدرت لكم، فهمتوا؟ كل واحد كيفاش يطيبها. حنا نغلوها، حنا دائما نغلوها اللوبيا، لازم نغلوها هكذايا باش نديروها فوق الدجاج. وكاين اللي يديروا لها البطاطا، كاين اللي ما يديرولهاش. انا اليوم راح نديرها غير وحدها، خاطر اسمها هذا الطياب واسمو ال filet، واسمو دجاج filet هكذا يا وليداتي. وتابعوني حتى للنهاية. كيفاش جا هذا جوز تاع اللوبيا، كيفاش جا شوفوا ال filet ثاني واسمو هكذايا، ديروه باللحم وديروه بالدجاج. هاو شوفوا، وشهيتكم في الجنة وليداتي. هكذا ديروه البنات تاوعنا. تشوفوا هاي طابت، وريتها لكم. لازم طيبوها اللوبيا باش يتنحى منها الماء تاعها، هذاك الماء تاعها يكون ماشي مليح. لازم تغلوها وتصفوها من الماء، تشوفوا كيفاش، ومن بعد ديروها في الجواز اللي وريته لكم هكذايا هكذا بنياتي. هاو الجواز كيفاش جا، هاكو شفتو درتو قدامكم هكذايا وليداتي. ديروه بالدجاج ولا ديروه باللحم هكذا ديروه بنياتي. هذه ماكله شعبية تاع بكري، هذه من بكري نديروها من اللي كنا صغار هكذا مع خاوتي هكذا مع عائلتي هكذا نديرو لهم هكذا وتعجبهم هذه الماكلة. ودوكا نديرو فيها اللوبيا، هاي اللوبيا تاني تيك شوفوا كيفاش جات هكذايا، خلوها طيب هكذايا. ديروا لها الملح، ما تنساوش ديروا لها الملح هذه باش ما تجيكمش مسوسه. هاي اللوبيا كيفاش جات، هذا الجواز واسمو ال filet هكذايا، من بكري يديروه. كانوا هكذا même في لاستورات يديروه هكذا بكري، دوك ماهمش يديروه بصح بكري كانوا يديروه هكذايا. كانوا الجزائريين يعرفوا يطيبوا من بكري، النساء والرجال يطيبوا هكذا يا وليداتي. وراه كاين الخير في بلادنا الحمد لله، راكم تقدروا تشروا، الفقير والغني يقدر يشري، يقدر يعيش في بلادنا الحمد لله يا رب العالمين. كل خير كاين ما شاء الله. شوفوا اللوبيا ما شاء الله، باذنجان، اي حاجة ما شاء الله على بلادنا، كل خير راه يجي فيها هكذا يا بنياتي. وخلوها طيب كامل هكذايا. شو تبعوني للنهاية ان شاء الله وليداتي. جات وليداتي، راكم تشوفوا فيها كيفاش جات، هاي طابت دوكاتيك، وكنت نوريها لكم في التقديم ان شاء الله. وشهيتكم في الجنة وليداتي. هذه اكله لذيذة، هذه من بكري نحبوها الجزائريين، وكنا نطيبوها فاميليا كامل نطيبها هكذا يا ولادي. وبعض في الباطن ما يقولوش اللوبيا، عندهم اسم واحد اخر فيها. هذه ولادي، هذه الاكلة شعبية يحبوها كاع الجزائريين. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. لوبيا ماشطو كيفاش جات. هذه هي الاكلة الجزائرية اللي يحبوها الجزائريين بزاف بزاف، كاع الجزائريين يحبوها من بكري. هذا كنا صغار كانوا يطيبوها لنا مالينا، حنا نتعلموا عليهم. حنا هذه الاكلة تاع جدودنا، واش رانا ندير لكم كامل تاع جدودنا. وان شاء الله شهية طيبة وليداتي وشهيتكم في الجنة. هذه اكله، هذه اكله يحبوها كامل الجزائريين. ها شوفوها وشهيتكم في الجنة وليداتي. هذه هي الاكلة الجزائرية. هذه واسمها الفيلي، هذه واسمها الفيلي، واسمها ثاني لوبيا ماشطو بالدجاج. وكاين باللحم ثاني، ديروها باللحم، بدلوها غير الدجاج مع اللحم هكذا تجيك، ديروها كما قلت لكم. هاي بالطوماطيش والبصل، هاي شوفوا كيفاش جات وتجيكم لذيذة. جربوها وتشوفوا كيفاش تجيكم، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. وكل عام وانتم بخير وليداتي، وصحة عيدكم. كل عام وانتم بخير وطيبين ان شاء الله، ويتعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. واللي في الغربة نقول لهم ثاني صحة عيدكم، وكل عام وانتم بخير وطيبين وليداتي ان شاء الله، ليكم ولوليداتكم ان شاء الله. وخليكم بخير وعلى خير، وبقاو على خير وليداتي، وديروا لي لايكات واشتراكات.